السلام عليكم خواتاتي، ان شاء الله تكونوا بخير، يلقاكم هذا الفيديو بصحة جيدة. رانا مواصلين في وصفات رمضان السهلة والسريعه، ما راناش باغيين وقاف بزاف في الكوزينة هذا العام. هادو الساندويتشات كما راكم تشوفوا في 5 دقائق، 5 دقائق بعد اللي قبل الفطور توجدوهم، ينحطوا سخان و croustillants وما تامنوش عقلكم، البنه والسرعة والمكونات غير اللي عندك في الكوزينة. المهم ما غاديش نطول عليكم وغادي تشوفي بعينك كيفاش غادي يكون سهل التحضير وما يديش وقت بزاف. يلا ندخلوا نشوفوا الفيديو، وما تنساوش like اللي عجبكم الفيديو. شكرا لكم مسبقا. اول حاجة غادي نديرو الكفتة تاعنا كما بغيتو الكمية، bien sûr على حسب شحال بغيتو ديرو من ساندويتش. درت هنا حبه بصله، حبيبه بصله مقطعه رقيق، فليفله هنايا درت نص، غير نص فلفله حمراء ونص فلفله خضراء. هنا شوية ملح، شوية كمون، فلفل كحل وشوية paprika fumée. وانتم bien sûr تقدروا ديروا les épices اللي تبغوهم في الكفتة تاعكم، تبغوا ديروا les épices تاع الكفتة دوك اللي تباعوا واجدين. المهم غادي نخلطوهم مع بعض كما راكم تشوفوا بالخف، ما تزيديش حتى دقيقة، ونحكموا خبز التورتيه بلا ما نحمروه، بلا ما نحمصوه، بلا ما نطيبوه. غادي الحجم كما بغيتو، انا هادو كانوا شوية كبار نقصت منهم، وتبغوا تنقصوا اكثر الحجم اللي ونإيطالوهم كما تشوفوا خضر في خضر. ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. لما يكسر. هنا غادي نوجدو une sauce، يلا يلا خفيف ظريف. هنا درت غير sauce à l'ail، كانت كنت شريتها من ادونيس كانت عندي. تقدروا ديروا مايونيز هذاك اللي تجيب l'ail، ولا ديروا غير mayonnaise normal ديروا فيها l'ail. درت هنايا sauce algérienne كانت عندي، شوية شوية مايونيز وشوية cornichon، خلطتهم cornichon مقطع وخلطتهم هذه la sauce. وكل واحد يدير la sauce اللي عندكم، des sauces واجدين بغيتو تستعملوهم كما تبغوا. هنا تسخنوا la plaque تاعكم ولا المقله ولا الطاجين ولا وين بغيتو ديروا، ونقلبوا directement جهة الكفتة كما راكم تشوفوا حتى تطيب الكفتة مليح. دوك تشوفوا عاد ونقلبوها جهة الخبز ونخلو كما شفتوا ما درنا لا ليدام لا gras لا والو في هذاك، لا زيت لا والو في الكفتة، غير هي تطلق ال gras تاعها ونردو عليه نقلبوه من جهة الخبز. غادي داك الخبز كاع يتشرب هذاك le goût تاع الكفتة وغادي يتحمص فيه، ما تامنوش. المهم نديرو الفرماج انا تاعنا يذوب كما راكم تشوفوا، راه تنتفخ داك الخبز تاع الطورتيه، غادي يطيب وما يبان لكمش بلي هكاك راه داير، غادي يتقرمش تاع بصح يولي croustillant. نوخر هادو ونزيد ندير الكمية اللي بقات لي، ومن بعد bien sûr ال garniture غادي ديروا اللي بغيتو داخل في الساندويتش تاعكم كما راكم تشوفوا. نبليوه en deux وراه مقرمش. نديرو ديك la sauce تاعنا ولا la sauce اللي بغيتو ديروها فيه داخل، ونديرو اللي بغينا، salade verte، concombre، tomate، اللي بغيتو ديروه داخل ديروه. هذه هي، وهذا هو الساندويتش تاعنا. القرمشه ما نحكي لكمش كيفاش راه مقرمش. ها هما الساندويتشات تاعنا بالصحة والراحة، ان شاء الله نتمنى تجربوهم. هذه اسهل ساندويتشات تقدروا ديروهم في رمضان وما يبانوش كاع بلي بالخبز تاع الطورتيه، parce que يتحمص ويتقرمش ويولي روعه، surtout من يشرب هذيك البنه تاع الكفتة تاعنا المشويه. المهم بالصحة والراحة عليكم، نتمنى تجربوهم وديروا لي like اذا عجبكم الفيديو، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. وما كاين غير les recettes express كيما يبغي الخاطر. يلا سلام.